السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم من جديد في قناة مع رزان. مرحبا بكم في يوم جديد مع وصفة طبيعية مجربة. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نشارككم سيرو طبيعي فعال جدا كيصلح الكحة الجافة او سعال الجاف. وصفة طبيعية مميزة كتصلح للوليدات الصغار وحتى الناس الكبار وكذلك الناس اللي عندهم امراض مزمنة. وصفة طبيعية وسهلة وعندها فوائد رائعة. كنتمنى جميع الامهات انهم يتبعوا معايا الفيديو لانهم غادي يستافدوا منها بشكل كبير فيما يخص حماية الوليدات ديالهم طيلة هذا الموسم الشتوي. وكلنا كنعرفوا الفيروسات والامراض كثرات، الله يحفظ الجميع. وصفة طبيعية وكتستحق كل الامهات انهم يحضروها في المنازل ديالهم، سهله ومتوفره ومجربه. انا كنستعملها دائما وباستمرار للوليدات ديالي. كترفع مستوى المناعه في الجسم ديالنا، كتنظف الصدر وفي نفس الوقت كتساعد على تلطيف الحلق والوليدات اللي كيتعرضوا للالتهابات المتكرره الحلاقم او التهاب اللوزتين. هذه الوصفه غادي تنفعكم بدرجه كبيره. اذا غادي نبداو على بركه الله في المكونات وفي طريقه استعمال هذا السيرو الطبيعي. كيف ما كتشوفوا معايا، اول مكون غادي نحتاجوه هو الحامض. الحامض مهم جدا، غني بلا فيتامين سي، عنده قدره عجيبه على تنظيف الصدر ديالنا. وكذلك غادي نحتاجو الليمون اللي مهم جدا حتى هو الحلق وغني بلا فيتامين سي ومضاد للسعال او الكحه الناشفه. غادي نحتاجو كذلك للقرنفل او عويده المسمار. القرنفل حتى هو مهم جدا للحلق والالتهابات اللي كتكون في الحلق. الوليدات اللي كيتعرضوا للتعفنات على مستوى الحلق، كيتعرضوا لالتهابات او الحلاقم باستمرار، تعفنات ديال الحلق، التهاب اللوزتين، كذلك الانف والحنجره. هذا المكون رائع جدا. الى استعملناه مع هذه المكونات اللي غنشارككم غادي تخلصوا تماما وغادي تحميوا وليداتكم من الالتهابات المتكرره. غنحتاجوا كذلك معلقه صغيره، مقدار معلقه صغيره من عريشات ديال الازير. الازير حتى هو مفيد جدا، كيساهم في تقويه الجهاز المناعي. وغنحتاجوا العسل الطبيعي لتحليه هذا المحلول او هذا الشراب الطبيعي. خليكم معايا باش ننتقلوا لتحضير السيرو ديالنا. غادي ناخذوا الليمون وغادي نقشروها من بعد ما كننظفوها مزيان. غادي نقشروها ونزولوا القشور اللي فيها. من بعد ما قشرت الليمونه غادي ناخذ الحامضه وغادي نقشرها بنفس الطريقه، نزول القشره ديالها. الا كان الحامض البلدي من الاحسن، كتكون درجه التركيز ديالو عاليه. ما كانش نقدروا نستعملوا الحامض العادي. بالنسبه لمده الصلاحيه ديال هذا السيرو اللي غادي نشارككم، كيبقى 3 ايام، صالح للاستعمال 3 ايام. وحنا كنعطيوه لوليداتنا دون ضرر دون تخوف، مجرب جربتوه مرارا وتكرارا. المواد اللي فيه كلها طبيعيه، الحامض، الليمون، القرنفل، الازير والعسل. كذلك غادي نحتاجوا شويه ديال القرفه. كل هاد المواد غنيه بمضادات الاكسده، مهمه جدا وكترفع الجهاز المناعي ديالنا. ما كاينش حتى شي تخوف بالنسبه للوليدات الصغار، يقدروا ياخذوه بكل امان بكل طمانينه. ما عندكمش مناش تخافوا. ابتداء من سن الخامسه يقدروا ياخذوا هذا السيرو. اذا بعد ما قشرت الليمون والحامض غادي ناخذ شي وعاء، كاسرونه او اي وعاء عندي، وغادي نقطعهم مربعات صغيره وغادي نوضعهم فيها. نقطعهم مربعات صغيره. نفس الطريقه غادي نقطع الليمون. وكنصح السيدات انهم ياخذوا الحامض بواحد الدرجه كبيره ويستعملوه بشكل يومي في العصائر، في كذلك في التنسيم ديال الماء. يبقاو ياخذوه الوليدات طيله اليوم، يديو معاهم المدرسه. كذلك ناخذوا طريف ديال الحامض كنوضعوه في القريعه ديال الماء اللي كيديوها الوليدات باش كنرفعوا من الجهاز المناعي ديالهم. لان لا فيتامين سي مهم جدا بواحد النسبه عاليه اننا ناخذوها في اليوم، خصوصا في فصل الشتاء. كتحمينا من كل الفيروسات ومن كل الميكروبات اللي كتكون مسببه للامراض. والله يحفظ الجميع. اذا غادي ناخذ كاسرونه، اناء اللي متوفر عندكم، وغادي نوضع هذيك القطع او المربعات ديال الليمون والحامض.
ومن بعد غادي نضيف لهم تقريبا سيترو ديال الماء، مقدار نصف لتر من الماء. اذا من بعد ما ضفنا المربعات ديال الحامض، المربعات ديال الليمون، كذلك العويده ديال القرنفل والمعلقه صغيره من عشبه الازير، غادي نوضعوهم فوق نار هادئه باش كيطبخوا لينا وكيغليو لينا مزيان. ومن بعد انا معاكم، خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه. اذا كيف ما كتشوفوا معايا وضعتهم فوق البوطه باش يغليو مزيان، ونحضروا السيرو الطبيعي ديالنا او الشراب الطبيعي ديالنا. كنخليوه حتى كيبدا يغلي هذا المشروب، عاد غادي نحسبوه 5 ديال الدقائق، كنحسبوه 5 ديال الدقائق وغادي نطفيو عليه. اذا كيف ما قلت لكم غادي نخليوه حتى يغلي مزيان، عاد غادي نحسبوه 5 ديال الدقائق تماما، لا اقل ولا اكثر. ومن بعد غادي نطفيو على المشروب ديالنا ونخليوه يبرد. هانتوما كتشوفوا معايا المحلول ديالنا او السيرو ديالنا بدا كيطبخ. ملي كيبدا يغلي كنحسبوه 5 ديال الدقائق، عاد غادي نطفيو عليه. دابا غادي نضيف القرفه، راس معلقه ديال القرفه، نخلطو مزيان السيرو ديالنا ونحسبوه 5 ديال الدقائق، عاد غادي نطفيو عليه ونخليوه حتى يبرد. اذا ها هو السيرو ديالنا جاهز. اخر مكون ضفته هو القرفه، خليته 5 ديال الدقائق من بعد درجه الغليان ديالو، ومن بعد طفيت عليه وغادي نخليه على جنب هنا حتى يبرد. وغادي نصفيه وغنحتفظ فقط بالسيرو ديالنا، وغادي نحيد هذيك المكونات. المذاق ديالو رائع، المذاق ديالو يعني لذيذ بزاف. الوليدات ما غاديش تلقاو معهم مشكل نهائيا، غادي يستحسنوا الطيبه ديالو او النكهه ديالو. كنا كنعرفوا الدراري الصغار ما كيبغوش ياخذوا الدواء، ولكن هذا السيرو عنده واحد الطيبه رائعه. المذاق ديال الليمون الحامض، كذلك القرنفل والقرفه والعسل الطبيعي، يعني ما كاينش شي مكون اللي فيه المذاق مر. كل هالمكونات طبيعيه والوليدات غادي يبغيوه، يعني ما غاديش تلقاو معهم مشكل. كيف ما كتشوفوا معايا غادي نخليه حتى كيبرد ومن بعد غنصفيه وانا معاكم. اذا ها هو السيرو ديالنا، السيرو ديالنا طبيعي 100%. المذاق ديالو كيف ما قلت لكم رائع جدا، الوليدات غادي يبغيوه. بالنسبه للناس اللي عندهم مرض السكري وممنوع عليهم ياخذوا العسل، بطبيعه الحال ما غاديش نستعملوا فيه العسل. بالنسبه للفئه الاخرى اللي ما عندهاش مشاكل صحيه وما عندهاش مشكل يعني تاخذ تحليه، مع ان هذا العسل اللي غادي نضيف عسل طبيعي 100%، يعني وفيه مضادات الاكسده، غني بالمعادن، فيتامينات، مهم جدا، كيساعد على تلطيف الحلق. يعني كلنا كنعرفوا الفوائد القيمه للعسل. اذا غادي نضيفوا معلقه كبيره من العسل اخر مكون، ومن بعد غادي نوضعوه شي قريعه ديال السيرو، اي قرعه عندكم ديال السيرو، غادي نغطيو عليه مزيان وغادي نبقاو نستعملوه لمده ديال 3 ايام. ومن بعد الا بغينا نعاودو نستعملو كميه اخرى غادي نعاودوه بنفس الطريقه، سهله جدا. يكفي انكم تتبعوا لا فيديو من الاول للاخر، غادي تعرفوا الطريقه ديالو وغادي تستافدوا منه بشكل كبير. كنتمنى من الامهات انهم يبارطاجيوه مع النساء ومع العائله باش تعم الفائده، لانه كيستحق تجربه، صالح جدا خصوصا في هذه الفتره ديال الشتاء، انتشار الفيروسات والامراض الشتويه. كنتمنى النساء يجربوه لوليداتهم كحمايه كوقايه باش يرفعوا لهم المستوى المناعه ديالهم، وكذلك الناس الكبار الاباء والامهات ديالنا غادي يستافدوا منه بشكل كبير، غادي ينفعهم يعني بواحد الدرجه كبيره. كلنا كنعرفوا الناس الكبار يعني متعرضين بدرجه كبيره يعني لهاد الامراض او الفيروسات الشتويه. اذا غادي نضيف العسل ومن بعد غادي نخليه واحد شويه حتى يزيد يبرد تماما، وغادي نضيفه في هذه القريعه ديال السيرو وغادي نستعملوه كيف ما قلت لكم. الناس الكبار غادي ياخذوا معلقه كبيره قبل الافطار بربع ساعه، معلقه قبل وجبه الغداء، ومعلقه كبيره قبل العشاء. بالنسبه للوليدات الصغار غادي ناخذوا فقط معلقه صغيره، يعني كل وجبه بنفس الطريقه. غادي نضيف دابا العسل ومن بعد كيف ما قلت لكم غادي نخليه حتى يبرد تماما وغادي نديرو في القريعه ديال السيرو. ندوبوه في السيرو ديالنا او الشراب الطبيعي ديالنا. وها هو السيرو ديالنا طبيعي 100%،
مهم جدا لتقوية ورفع المناعة، ملطف للحلق وكيساعد على تهدئة التهابات ديال الحلق، كذلك حماية ووقاية كبيرة من التهاب اللوزتين او الحلاقم بالنسبة للامهات اللي كيعانيو من هذا المشكل، يعني خصوصا طيلة فترة الشتاء التهابات متكررة. وصفة مجربة يعني مرارا وتكرارا، وبغيت نفيد بها المتتبعات والمتتبعين ديالي. كنتمنى منكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاهل والاحباب باش تعم الفائده، وكنشكركم بزاف، والى اللقاء مع فيديو قادم ووصفه طبيعيه باذن الله.